ابوي جاني الفضول ولا غير حبيت نسقسيك. يا وليدي معليش سقسيني. يا سيدي راكم انتوما في 50 سنة متزوجين، ما تهاوشتوا، ما ضاربتوا، ما ضربتها بطاوة، المصارن في كرش الواحد وراهم يتقاتلوا. غير قول لي وش هو السر برك ابوي. اسمعني مليح يا ولدي وهز الخبرة على بويك السبع. انا من نهار الاول قرطت راس القط النهار الاول. شوف، تقول لي كحلة نقولها بيضة، تقول لي بيضة نقولها كحلة، وما تبرمش معايا ربع كلمة. هو البابور الا ساقوه زوج رياس راهو يغرق. رانا رجالة ولا بطلنا. ادي الحكمة وليدي. اما قولي لي والله غير راكم محيرين انت وبوي، نهار ما قلقتيه، نهار ما درتي له القرينه، نهار ما خليتيه يفور، malgré بوي nerveux للاخر، كيف راكي ديري به تخليه هكذا يمشي normal معاك؟ شوف عزيزي حناني، ما نكذبش عليك، نقول لك الصح الصح. اما نهار اللي تزوجنا وانا عارفته.